اليمن على شفا أول صراع مسلح منذ عام 2018. تقييم للقوى العسكرية بين الحوثيين والشرعية. قد تدخل الأعمال القتالية في اليمن قريبا مرحلة الحرب البرية، مما يستدعي تقديم لمحة موجزة عن قوات الأطراف المتصارعة. تشير التقديرات إلى أن جماعة الحوثي تمتلك ما يقارب 350 ألف مقاتل مجهزين بمجموعة متنوعة من الأسلحة الثقيلة، وربما حتى بعدد من دبابات T-80 في المقابل، قد يصل عدد قوات الخصوم المناوئين للحوثيين في اليمن إلى حوالي 500 ألف عنصر. إلا أن هذا العدد موزع على عدة فصائل تعاني في كثير من الأحيان من انقسامات داخلية حادة، وفقا لمجلة لوند وور جورنال التابعة لمعهد الدفاع عن الديمقراطيات FDD ومقره واشنطن. ويري محللون أن هجوما بريا وشيكا قد يحدث في اليمن، حيث من المرجح أن تستأنف القوى المناهضة للحوثيين عملياتها القتالية، خاصة على طول الساحل الغربي للبلاد، في محاولة لإزاحة ما يوصف بالنظام الإرهابي. وفي هذا السياق، فإن إعادة تقييم القدرات العسكرية للطرفين أمر بالغ الأهمية، إذ قد تواجه اليمن قريبا اختبارا جديدا للقوة على أرض المعركة. وكانت آخر مرحلة كبرى من القتال البري قد انتهت في أواخر عام 2018 بعد محاولة فاشلة من التحالف المناهض للحوثيين لاستعادة مدينة الحديدة الساحلية، التي لا تزال تمثل معقلا رئيسيا للحوثيين وعاصمتهم الفعلية. وقد تم تثبيت وقف القتال في اتفاق ستوكهولم لعام 2018 بوساطة من الأمم المتحدة، في ظل تصاعد الأزمة الإنسانية في اليمن نتيجة سنوات الحرب الأهلية. وعند تحليل قوام 500 ألف عنصر الذين يقاتلون ضد الحوثيين، نجد أن حوالي 300 ألف منهم ينتمون إلى القوات الحكومية اليمنية المعترف بها دوليا ووحدات الأمن التابعة لها، بينما يتوزع ما بين 150 ألف إلى 100 ألف عنصر آخرين بين تشكيلات شبه عسكرية مختلفة تدعمها كل من السعودية والإمارات. وبحسب تقرير التوازن العسكري 2024 الصادر عن المعهد الدولي للدراسات الاستراتيجية AASS في لندن، فإن القوات الحكومية شغلت في بداية العام ما يصل إلى 20 لواء آلية مزودا بأسلحة ثقيلة، وتشمل ترسانتها دبابات من طراز 54 على 55 تي و62 تي و72 تي وM60A1، إضافة إلى ناقلات جند مدرعة من طراز BRDM2 و60BTR و80BTR، ومدافع هوتزر ذاتية الدفع من طراز جوزديكا، بل وحتى قاذفات دبابات من حقبة الحرب العالمية الثانية من نوع 100 SU بحسب ما أفيد. أما الحوثيون فيدعون امتلاك عدد غير معلن من دبابات T-55 و62 ومركبات قتال مشاة 2 BMP وناقلات جند مدرعة من طراز 40 BTR و60 BTR و BTR 80A، بالإضافة إلى راجمات صواريخ BM21 جرادوا بدر. ومن اللافت أنه في خريف عام 2024 تم تداول منشورات على وسائل التواصل الاجتماعي تظهر دبابات T-80 يزعم أن الحوثيين استخدموها خلال تدريبات قواتهم البرية.